شو المشاكل اللي ممكن تواجه الكاتب خلال عمله مع البروديوسر؟ كتار بيعتقدوا انه مرحلة الكتابة والوصول الى المنتج هي من اصعب المراحل، بس اللي ما بيعرفوا انه بكتير من الاوقات الكاتب بيواجه مشاكل عديدة خلال عمله مع المنتجين. هالمشاكل ممكن تحدله من قدراته، تأثر على مخيلته وحتى على نوعية عمله. بهالفيديو رح نحكي عن 10 مشاكل ممكن تواجهوها مع البروديوسر وكيف تلاقوا لها حلول او تتجنبوها. كرمال هيك خليكم متابعين الفيديو للاخر لتعرفوا كل التفاصيل. اعملوا سبسكرايب وكبسوا الجرس لحتى يوصلكم نوتيفيكيشن كل ما ننزل فيديو جديد. لايك اذا حبيتوا الفيديو، كومنت اذا عندكم اي سؤال، او اذا بتحبوا تشاركوني ببعض المشاكل اللي واجهتكم مع المنتج او غيره. وما تنسوا تعملوا شير مع اصحابكم لحتى هن كمان يستفيدوا من المعلومات يلي عم نقولها. لكن عندكم قصة حلوة كتير لفيلم أو مسلسل، وأخيراً قدرتوا تلاقوا المنتج المناسب لتنفيذ هيدا الأمر. اجتمعتوا فيه واتفقتوا وبلشتوا شغل سوا. لحد هون كل شي منيح وانتوا كتير مبسوطين. بس بعد فترة صار في خلاف انتوا ما كنتوا متوقعينه. شو ممكن يكون هالخلاف وكيف فيكم تتجنبوه وتتعاملوا معه؟ Let's rock this joint! أول مشكلة ممكن تصير، ويمكن حتى من بعد أول لقاء مع منتج معين، هي سرقة الفكرة. بمجرد ما تظهروا من الاجتماع ممكن الفكرة تبعكم تنسرق وتتنفذ مع كاتب غيركم. أكيد ما عم أقول إنه هيدا الشيء بيصير دايماً وعطول، وأكيد ما عم أقول إنه كل المنتجين بيتبعوا هيدا الطريقة، لا. بس هالشي صاير ببعض المرات مع كتير من الكتاب، وهي مشكلة فينا نقول مشتركة بين الكل. بما انه ما فينا نعطي الاشخاص ثقة عمياء، كرمال هيك الاحتياط واجب. بنصحكم ترجعوا للفيديو السابق يلي عملته حول كيف فينا نحمي افكارنا من السرقة. اللينك عم ببين عندكم على الشاشة هلا. قبل بهيدا الفيديو بخبركم عن كل الوسائل يلي ممكن تتبعوها لحتى تحموا افكاركم من السرقة. المشكلة الثانية هي لما المنتج يغير رأيه عن القصة. Frankly, my dear, I don't give a damn. يعني بعد الاتفاق على قصة معينة عملتوا البحث تبعكم وبلشتوا تكتبوا النص، ويمكن صرتوا بمرحلة متقدمة من كتابة السكريبت، فجأة بيجيكم اتصال أو باجتماع معين بخبركم المنتج إنه غير رأيه عن القصة وحابب إنكم تكتبوا قصة مختلفة. How about another joke, Miranda? صدقوني بتصير كتير. شو بتعملوا؟ للحقيقة فيه احتمالين بس مش أكتر. يا بتقبلوا بتغيير القصة يا ما بتقبلوا. في حال ما قبلتوا تغيروا القصة وضليتوا متمسكين بالقصة الأساسية تبعكم، لازم يكون عندكم قدرة إقناع كتير قوية لحتى تقدروا تقنعوا المنتج إنه يبقى على الفكرة الأساسية وما يغيرها. أكيد لازم تاخدوا بعين الاعتبار الكونترا يلي مفترض إنكم مديتوه مع المنتج. في حال كان عندكم كونترا رسمي، تأكدوا من البنود الجزائية يلي موجودة فيه، ومن الأفضل إنكم تستشيروا محامي قبل ما تاخدوا أي قرار بفسخ أي عقد عمل. الاحتمال الثاني، في حال قبلتوا مع المنتج إنكم تغيروا القصة وترجعوا تكتبوا قصة مختلفة عن جديد، المفروض تطلبوا وقت إضافي لكتابة النص، وأكيد تجربوا تساوموا على سعر جديد. المشكلة الثالثة هي إجباركم على كتابة أفكار أنتم يمكن غير مقتنعين فيها. Amazing. It's absolutely amazing. But under the right circumstances, a producer could make more money with a flop than he could with a hit. مش دايما المنتج والكاتب بيكون عندهم نفس وجهة النظر، وبأوقات كتير الكاتب بيشوف مشاهد معينة بالنسبة له هي ضرورية للقصة وضرورية للشخصيات، أما المنتج ما بيشاركه رأي ذاته. ممكن المنتج يطلب بإلغاء مشاهد معينة أو حتى أكثر يطالب بكتابة مشاهد مختلفة ووضع أفكار مختلفة، وهذا الشيء ممكن يرجع لعدة أسباب، ولكن من أهم هذه الأسباب وأكثرها شيوعاً لما يقلكن المنتج it's a low budget. That goes without saying. أو ما في قدرة إنتاجية كافية لتنفيذ هالمشهد أو غيره، فبيضطر الكاتب إنه ينسى على رغبة المنتج، وبالتالي بيوقع بالصراع بين مخيلته وأفكاره وبين واجبه وشغله. الحل لازم تكونوا حريصين جدا إنكم تتفقوا مع المنتج على القصة الأساسية والمشاهد الأساسية اللي رح تتضمنها
قبل ما تمضوا الكونترا. الأفضل دايما يكون عندكم فكرة عن البادجت يلي رصده المنتج لتنفيذ هذا العمل، لحتى ما تكتبوا مشاهد المنتج يرجع يطالب بإلغائها بسبب البادجت. يعني في حال قالكم المنتج It's a low budget movie، ما فيكن أبدا تكتبوا مشاهد فيها ببركة طيارات، سفر أو أعداد هائلة من الممثلين. رابع مشكلة ديدلاينز. ما في أحلى من هذا الشعور لما تمضوا كونترا لتكتبوا فيلم سينما. بتحسوا بالفخر والتميز والنجاح انه منتج ما اختاركم انتو بالذات لحتى تكتبوا هذا الفيلم. بس اللي ممكن يصير وينزعلكم هالفرحة شوي لما تعرفوا الديدلاين يلي حاطه المنتج او الوقت يلي متوقع فيه انه يستلم منه، مثلا خلال 3 اشهر، او حتى بعض المنتجين بيطلبوا استلام النص خلال شهر واحد. Nice. وكنا بنعرف انه الكتابة الإبداعية بحاجة لوقت طويل لحتى نطلع نتيجة حلوة. يعني قصد الكتابة الإبداعية بحاجة للوقت اللي هي بتحتاجه. أوقات الديدلاين بيخنق الكاتب وبخليه يكون بسباق مع الوقت ليخلص النص، وبالتالي النتيجة ما بتكون مرضية للطرفين. حل ما ترضوا تستلموا ولا بروجكت قبل ما انتو ككتاب تقولوا بصراحة شو هو الوقت يلي انتو بتحتاجوه لكتابة هيدا النص. وفي حال كان الديدلاين يلي حاطه المنتج ما بيرضيكم او غير كافي لتطلعوا نتيجة حلوة، المفروض انكم تناقشوه بالموضوع وتطلبوا وقت اكتر. بالنهاية إذا المنتج كان مصر على ديدلاين معين وأنتم متأكدين إنه النتيجة ما رح تطلع منيحة، من الأفضل إنكم ترفضوا العمل، لأنه بالنهاية الهدف تبعكم لازم يكون الاستمرارية، والاستمرارية بتكون نتيجة العمل الجيد النوعية وليس الكمية. المشكلة الخامسة اللي ممكن تواجهوها بالعمل مع المنتج هي تغيير القصة أو حتى تشويهها. Oh, maybe it's better this way. ممكن تكون هذه هي أكثر مشكلة مشتركة بين كل الكتاب بيواجهوها مع المنتج خلال أو بعد التنفيذ. كتار بيحضروا شيء كتبوه مش هن كتبوه، أو ما بيشبه يلي كتبوه على الورق. يعني بيصير في تغيير بالقصة أو بالشخصيات أو بالأحداث أو حتى بالحوار. هيدي المشكلة المنتج منه الوحيد يلي مسؤول عنها، ولكن بيشاركوا فيها المخرج طبعا لأنه هو منفذ العمل. بس نحن علاقتنا ككتاب محصورة بعقد عمل مع المنتج لوحده، وأي مشكلة ممكن تواجهنا المنتج هو المفروض يكون المرجعية تبعنا مش المخرج. طبعا في حال صار هيدا الشيء ما بيعود عنا قدرة على تغييره لأنه العمل بيكون تنفذ وحتى عرض على الشاشة. كان شو الحل وكيف فينا نتجنب هالمشكلة؟ فينا نتجنب هالمشكلة عبر مناقشة هالموضوع مع المنتج قبل ما نمضي الكونترا ونطلب منه عدم تغيير النص دون الرجوع للكاتب. حتى فينا نطلب انه يكون هيدا البند موجود بقلب الكونترا. المشكلة السادسة اللي هي كمان مشتركة كتير مع بعض الكتاب، الفوكاست. Does it get easier? No. Yes. طبعا لما الكاتب يكون عم يكتب النص بأوقات كتير بيتخيل شخصية معينة بشخص معين ممثل أو غيره، وبيستوحي منه كتير مشاهد للنص تبعه، ولما يشوف النص تبعه مترجم على الشاشة بأوقات كتير بيتخيب أمله بسبب الفوكاست أو اختيار ممثلين غير مناسبين للأدوار. طبعا الممثل وشخصية الممثل وكيف بيمثل وكيف بيلعب الدور اللي بياخده بتأثر كتير على النص الأساسي للكاتب. كرمال هيك اختيار الممثل المناسب للدور المناسب هي شغلة أساسية لنجاح أي عمل كان سينما أو تلفزيون. لحتى ما توقعوا بهيدي المشكلة مع المنتج وما تشوفوا فوكاست موجود على الشاشة بالعمل يلي انتو كاتبينه، مفروض تطلبوا من المنتج انكم تكونوا متواجدين خلال مناقشة الممثلين المحتملين للأدوار على القليل الأساسية تبع النص. وكمان فيكم تطلبوا انه ينضاف هيدا البند على الكونترا يلي رح تمضوه مع المنتج. طبعا الكاتب ما عنده القدرة الكاملة بانه يفرض ممثل او انه يلغي ممثل معين. هيدا الموضوع مفروض يصير بالنقاش ما بين الكاتب المخرج والمنتج.